القرفة ليست مجرد بهار يضاف للطعام، بل مادة تحمل داخلها قصة أعمق بكثير مما نتصور، خصوصاً عندما نتحدث عن سكر الدم بعد سن الأربعين. بعد هذا العمر يبدأ الجسم بالتغير بطريقة هادئة وغير مباشرة. قد لا تشعر بذلك فوراً، لكن هناك إشارات تظهر: تعب بعد الأكل، جوع متكرر، تقلب في الطاقة، وربما صعوبة في الحفاظ على وزن مستقر. كثيرون يربطون هذه التغيرات بكمية الطعام فقط، لكن الحقيقة أن المشكلة غالباً لا تكون في كم تأكل، بل في كيف يتعامل جسمك مع ما تأكله. وهنا تحديداً يبدأ الحديث عن القرفة. القرفة هي لحاء شجرة يجفف ويطحن، لكنها تحتوي على مركبات نشطة، أهمها مركب يسمى سينامالديهيد. هذا المركب هو المسؤول عن رائحة القرفة المميزة، لكنه أيضاً يعتقد أنه يلعب دوراً في التأثير على العمليات الحيوية داخل الجسم، خاصة ما يتعلق بالأيض. الأيض، أو ما يمكن تبسيطه بطريقة جسمك في استخدام الطعام، هو العملية التي تحدد كيف يتحول السكر إلى طاقة، وكيف يتم تخزينه أو استخدامه. هذه العملية تصبح أكثر حساسية بعد سن الأربعين، وهنا تبدأ أي تغييرات بسيطة في إحداث فرق ملحوظ. لفهم تأثير القرفة، نحتاج أن نفهم أولاً دور الإنسولين. الإنسولين هو هرمون يعمل كمفتاح، يسمح للسكر بالدخول من الدم إلى الخلايا ليستخدم كطاقة. لكن مع الوقت قد تصبح الخلايا أقل استجابة لهذا المفتاح، وهي حالة تعرف بمقاومة الإنسولين. بمعنى بسيط، المفتاح موجود، لكن الباب لا يفتح بسهولة. عندما يحدث ذلك، يبقى السكر في الدم لفترة أطول، مما يؤدي إلى ارتفاع مستمر أو تقلبات حادة في مستوياته. وهنا يعتقد أن القرفة قد تلعب دوراً. بعض الدراسات تشير إلى أن مركبات القرفة قد تساعد في تحسين حساسية الإنسولين، أي جعل الخلايا تستجيب له بشكل أفضل. هذا لا يعني أن القرفة تفرز إنسوليناً أو تخفض السكر مباشرة، لكنها قد تساعد الجسم على استخدام السكر بكفاءة أعلى. والنتيجة؟ بدلاً من ارتفاع سريع في السكر بعد الأكل ثم هبوط مفاجئ، قد يحدث توازن أكثر استقراراً. وهذا التوازن لا يظهر فقط في التحاليل، بل في شعورك اليومي: طاقة أكثر ثباتاً، جوع أقل تقلباً، وتركيز أفضل. لكن هنا يجب التوقف. هذا التأثير ليس سحرياً، ولا يحدث بنفس الشكل عند الجميع. الدراسات التي تناولت القرفة أظهرت نتائج متفاوتة. بعض الأشخاص لاحظوا انخفاضاً بسيطاً في سكر الصيام، وهو مستوى السكر بعد فترة من عدم تناول الطعام، عادة في الصباح. هذا الانخفاض كان ملحوظاً، لكنه ليس كبيراً بما يكفي ليعتبر علاجاً مستقلاً. السبب في هذا التفاوت يعود إلى عدة عوامل: نوع القرفة المستخدمة، الكمية، مدة الاستخدام، والأهم، طبيعة جسم الشخص نفسه. وهنا نصل إلى نقطة مهمة جداً: لماذا لا تعمل القرفة مع الجميع؟ الإجابة ببساطة: لأن الأجسام مختلفة. أحد أهم العوامل هو مستوى مقاومة الإنسولين. إذا كانت هذه المقاومة مرتفعة، فقد لا يكون لتأثير القرفة البسيط القدرة على إحداث فرق واضح. بالإضافة إلى ذلك، نمط الحياة يلعب دوراً حاسماً. إذا كان النظام الغذائي مليئاً بالسكريات، والنشاط البدني محدود، والنوم غير منتظم، فإن أي عنصر واحد مهما كان مفيداً لن يكون كافياً لتغيير الصورة بالكامل. القرفة هنا ليست حلاً، بل عامل مساعد. وهذا يقودنا إلى السؤال العملي: كيف نستخدم القرفة بطريقة صحيحة؟ أفضل طريقة لاستخدام القرفة ليست من خلال المكملات أو الجرعات الكبيرة، بل من خلال إدخالها في النظام الغذائي اليومي بشكل بسيط. يمكن إضافتها إلى الشوفان، القهوة، اللبن، أو حتى بعض الأطعمة اليومية. المكملات الغذائية، وهي منتجات تحتوي على تركيزات عالية من المادة الفعالة، قد تبدو مغرية، لكنها ليست دائماً الخيار الأفضل،
خاصة دون إشراف طبي. في المقابل، الاستخدام المعتدل واليومي للقرفة بكميات صغيرة قد يكون أكثر أماناً واستدامة. لكن القرفة ليست خالية من المخاطر. هناك نوع شائع يسمى كاسيا، يحتوي على مركب يدعى كومارين. هذا المركب عند تناوله بكميات كبيرة لفترات طويلة قد يؤثر على الكبد. الكبد هو العضو المسؤول عن تنقية الجسم من السموم، وأي ضغط زائد عليه قد يؤدي إلى مشاكل تتراكم مع الوقت دون أعراض واضحة في البداية. لهذا الاعتدال ليس خياراً بل ضرورة، وهذا مهم بشكل خاص للأشخاص الذين يعانون من أمراض مزمنة أو يتناولون أدوية، خاصة تلك المتعلقة بالسكر أو الكبد. الآن إذا نظرنا للصورة الأكبر سنجد أن القرفة لا تعمل بمعزل عن باقي العوامل. تأثيرها يظهر بشكل أوضح عندما تكون جزءاً من نظام غذائي متوازن يحتوي على عناصر متنوعة مع نشاط بدني منتظم. الحركة حتى لو كانت بسيطة تساعد الخلايا على استخدام السكر بشكل أفضل وتحسن من حساسية الإنسولين. بدون هذه العوامل يبقى تأثير القرفة محدوداً. لكن هناك جانب آخر لا يذكر كثيراً. استقرار السكر لا يعني فقط أرقاماً جيدة في التحاليل، بل ينعكس على شعورك اليومي. عندما يكون السكر مستقراً تشعر بطاقة أكثر توازناً، تركيز أفضل، ومزاج أكثر استقراراً. أما التقلبات الحادة فقد تؤدي إلى شعور مفاجئ بالتعب، تشتت، أو حتى تغيرات في المزاج دون سبب واضح. وهنا قد يكون تأثير القرفة غير مباشر، ليست لأنها تعطي طاقة بحد ذاتها، بل لأنها قد تساعد الجسم على إدارة الطاقة بشكل أفضل. إذن، القرفة ليست الحل السحري الذي سيغير كل شيء بين ليلة وضحاها، ولكن يمكنها أن تكون بداية لفهم أعمق لما يحدث داخل جسمك. ربما المشكلة ليست في السكر نفسه، بل في الطريقة التي يتعامل بها جسمك معه. وربما التغيير الحقيقي لا يبدأ بإزالة شيء من حياتك، بل بإضافة فهم جديد. خطوة صغيرة تتراكم مع الوقت حتى تحدث فرقاً لم تكن تتوقعه. إذا شعرت أن هذا الفيديو جعلك ترى صحتك بطريقة مختلفة، اشترك في القناة ليصلك كل جديد نقدمه بأسلوب واضح ومبسط، واضغط إعجاب إذا وجدت فيه فائدة حقيقية، وشاركه مع شخص قد يحتاج هذه المعلومة دون أن يعرف ذلك. والآن أخبرني، هل شعرت يوماً بتعب أو نعاس بعد الأكل رغم أنك لم تأكل كثيراً؟ وبرأيك هل السبب في نوع الطعام أم في طريقة استجابة جسمك له؟ شاركنا تجربتك في التعليقات. أحياناً معلومة واحدة بسيطة قد تغير طريقة فهمك لجسمك بالكامل. وحتى أراكم في الفيديو القادم، دمتم في رعاية الله.